السلام عليكم. مرحبا بكم في لا تروازيام فيديو على لي باز دوني اوراكل. سي لا تروازيام فيديو في لو كور هذا. دونك راح نكملوا مع لا سويت تاع لاركتيكتور تاع لا باز دوني اوراكل. دونك بون حكينا على اس جي او بي جي او لي باك جراوند بروسيس. دونك نديطايو شويه لي باك جراوند بروسيس. بون هما كاين بزاف لي باك جراوند بروسيس، ما كاينش باغ اكزومبل 5 ولا 6، ما باش شحال اكزاكت، مي كاين بزاف. دونك هادو سي بالك لي بلوز امبورطون. دونك راح نشوفوا باختصار لي بلوز امبورطون. كاين اسمون اللي هو اختصار تاع سيستم مونيتور، permet de récupérer une instance défaillante lors de son démarrage. بون البروسيسوس هذا واش يدير؟ يمونيتوري الانستونس، يمونيتوريها اسكو راهي تفونكسيوني بيان ولا لا، واش هما لي بروبليم اللي كاينين، اون كات تبلوكي ولا تحبس الانستونس في الديماراج. اسمون هو اللي يريكوبيريها، داكور، يريكوبيري ويسي يرجعها لليطا اللي كانت فيها، ولا يسي يفيتي لي بروبليم اللي جاو من لاري هذاك انورمال. باسكو لا باز دوني نورمال كي تحبس دو فاسون نورمال، نديرو لها شات داون، بصح دي فوا قادر تحبس دو فاسون انورمال. دونك كي تحبس دو فاسون انورمال يصراو دي بروبليم، باسكو كاين حوايج كانوا باسكو الانستونس كانت تخدم، كانت تكتب حوايج، كانت تقرا حوايج، ومن بعد تحبس في لو ميليو تاع هذيك لي زوبيراسيون. دونك سيرمون يصراو دي بروبليم. دونك لو رول تاع اسمون ينترفوني هنايا. كاين بيمون اللي هو اختصار تاع بروسيس مونيتور، يجيري لا ريكوبيراسيون دان بروسيسوس ديفايون. دونك لا ميم شوز، بيمون يدير لا ميم شوز بصح بور لو بروسيسوس اوتيليزاتور، ماشي بور لو بروسيسوس تاع الانستونس، داكور. تما اسمون يخدم على اس جي و بيمون يخدم على بي جي. ريكو هذا اختصار تاع ريكافرر، maintient la synchronisation entre les données des transactions distribuées. كي تكون عندنا une transaction distribuée، واش معناتها une transaction distribuée؟ هذا c'est un autre sujet mais نسي نختصر. transaction distribuée ça veut dire اللي تخدم على plusieurs bases de données ولا plusieurs serveurs. le process RICO هذا ينترفوني في les transactions distribuées. le rôle تاعو et maintenir la synchronisation ما بين هاد les transactions distribuées. وإذا صرا بروبليم هو اللي يجيري la récupération، la recovery، d'accord. باختصاره DBW هو اختصار تاع database writer. database writer هو tout simplement le processus اللي ينرجستري les blocs de données modifiés dans les fichiers de base de données. كي ديروا باغ اكزومبل ابديت، ديروا ابديت الاس جي ولا لي بروسيسوس تاع الانستونس تاعنا، يجيبوا هذوك لي دوني اللي راح تموديفيهم، يحطوهم في لارام، يديروا لي موديفيكاسيون. لي موديفيكاسيون يتونجستراو في اونلاين ريدو لوج فايلز، ومن بعد دي بي دبليو يهز هذوك لي موديفيكاسيون من لارام ويحطهم في لا باز دوني، في لو فيشي دو دوني داتا فايلز، داكور. دونك هذا هو لو رول تاع دي بي دبليو. دونك من لارام ولا من البروسيس للفيشي دو دوني. سي كابي تي واختصار تاع تشيك بوينت. لو رول تاعو واش هو؟ il met à jour les fichiers de contrôle et signale à DBW de la nécessité d'une mise à jour en se basant sur un fichier de journalisation. دونك تشيك بوينت هذا يخدم على لي فيشي دو كونترول، ويخدم مع لو بروسيس دي بي دبليو. واش يدير على لو بروسيس دي بي دبليو؟ يقولوا باللي اك لازم تكتب كما كنا نقولوا هذا وين دي بي دبليو يكتب، يهز من لارام يكتب في داتا فايلز، يقول له كاين دي دوني لازم تكتبهم، كاين دي دوني لازم تحطهم في داتا فايلز، في لي فيشي دو باز دو دوني. باسكو دي بي دبليو لازم له حاجه تسينياليه، باسكو هو كيفاش يكون على بالو باللي كاين دي دوني راح يكتبهم، لازم حتى يقولوا لو بروسيسوس هذا
سي كي بي تي. بون كاين بليزيور سيناريو وين دي بي دبليو يبدا يخدم. داكور، هذا سي بارمي لي سيناريو، بارمي لي سيناريو انه سي كي بي تي لو بروسيسوس هذا يسينيالي له، بصح كاين دوطر سيناريو، سي با لو سول سيناريو. ال جي دبليو ار هو اختصار تاع لوغ رايتر. هذا لو فيشي واش يدير؟ لو رول تاعو يكتب في لي فيشي دو جورناليزاسيون. واش هما لي فيشي دو جورناليزاسيون؟ هما لي اونلاين ريدو لوغ فايلز اللي حكينا عليه. وين راهم؟ هذا هما اونلاين ريدو لوغ فايلز، فيشي دو جورناليزاسيون. بون هنا نقول لكم حاجه اونتر بارونتيز. انا بيرسونيلمون كي نقرا ما نحبش نقرا بالفرنسي، نحب نقرا بالانجلي. باسكو تقرا بالفرنسي دوخ، تقرا حاجه بالفرنسي ومن بعد لي تيرمينولوجي بالانجلي ومن بعد يزيدوا يترجموه لك للفرنسي وتبقى دوخ. ودي فوا يستعملوا دو تيرم بور لا ميم شوز، دي فوا يقول لك فيشي جورناليزاسيون، دي فوا يقول لك اونلاين ريدو لوغ فايلز. دونك تكثر على روحك. انا بيرسونيلمون نحب نقرا بالانجلي دونك انا نيكسبليكي لكم هكذا في الكور بالفرنسي لكم نتوما، بصح انا بيرسونيلمون نحب نقرا بالانجلي خير باش ما نعيش راسي بزاف. بون سي اون بريفيرونس بيرسونيل على كل حال. دونك ال جي دبليو ار يكتب في لي فيشي دو جورناليزاسيون اونلاين ريدو لوغ فايلز. ارك، لو بروسيسوس ارك ا ار سي اش هو اختصار تاع اركايفر. لو رول تاعو يكوبيي لي فيشي دو جورناليزاسيون بلان ويحطهم في ان فيشي ارشيف اونلاين ولا اوفلاين. اذا تفكرتوا في لا فيديو بريسيدونت كي اكسبليكيت لكم لي فيشي هادو، قلت لكم العلاقه اللي كاينه ما بين اونلاين ريدو لوغ فايلز و اركايفد ريدو لوغ فايلز هي انه لي فيشي هادو دو طون زون طون يتارشيفاو ولا يتسوفغارداو ويتحطوا في لي فيشي نسموهم اركايفد لوغ فايلز، وكاين يسميهم اوفلاين لوغ فايلز. واذا وكيما شفتوا هذا وين بالفرنسي يقولوا لهم لي فيشي دو جورناليزاسيون اور ليني ولا لي فيشي ارشيف اور ليني، كيما حبيتوا. ليسونسيال تفهموا لو كونسيبت. وقلت لكم باللي لو كان ما يطارشيفاش اونلاين ريدو لوغ فايلز راح يكبر بزاف وتولي لا طاي تاعو كبيره بزاف، ودونك يولي ديفيسيل ا مانتونير. ايماجينيو تولي لا طاي تاعو 10 جيجا 100 جيجا يولي حتى 500 جيجا نورمال، على حسب لي زوبيراسيون اللي يديروهم لي زوتيليزاتور. كل ما تكون لونتربريز كبيره وكل ما يكونوا لي زوتيليزاتور بزاف، كل ما لي فيشي لو اونلاين ريدو لوغ فايلز هذا يكبر تو سويت. داكور، دونك ماذا بيا تفهموا هذا لو كونسيبت. جيسبر سي كلير. دونك نرجعوا وين كنا. فوالا كنا نحكيو على ارك. فوالا دونك هذو هما لي بروسيسوس برينسيبو تاع l'instance de base de données تاعنا. داكور، دوكا نحكيو على لا ستركتور دي بروسيس. عندنا ان بروسيس سيرفر ولا بروسيسوس سيرفر، وعندنا ان بروسيسوس يوتيليزاتور. بروسيسوس سيرفر واش يدير؟ اس جي قلنا reçoit des requêtes de la part d'un processus utilisateur et se connecte à l'instance de la base de données. Donc le processus serveur هو اللي recevait les requêtes de connexion من عند les utilisateurs. Un processus serveur est exécuté lorsque l'utilisateur établit une session. Donc qui connecte le processus serveur مع le processus utilisateur نسميوها session. Le processus utilisateur c'est un processus créé et exécuté quand un utilisateur se connecte à la base de données. وكذا جيت exécuter le processus utilisateur qui un utilisateur essaye de connecter une base de données Oracle. Exemple par نعطيكم un cas. Par exemple تفتحوا un client Oracle ماشي la base de données un client Oracle ولا تفتحوا SQL developer ولا تفتحوا par exemple une connexion ODBC مع le serveur Oracle. Donc هادو سي دي كا وين راكم قاعدين تفتحوا une session مع le serveur de base de données. كاين ان اوتر كا par exemple تكونيكتيو الاوراكل من اكسل ولا تكونيكتيو الاوراكل من
من اي outil de visualisation de données. d'accord ولا كاين des outils تاع les statistiques ولا application. كاينه application تخدم مع لا باز دوني اوراكل. بدا ان utilisateur يسي يفتح يدخل لابليكاسيون هذيك باش يخدم. دونك هذه سيت اون كونيكسيون. دونك كاين ديفيرون كا ديفيرون سيناريو باش ان بروسيسوس ولا ان utilisateur يكونيكتي لون باز دوني اوراكل. مي ليسونسيال نتوما تفهموا كيما يقولوا ذا بيج بيكتشر. عندكم ان سيرفر وعندكم ان utilisateur. ان بروسيسوس سيرفر يسي يكونيكتي لو بروسيسوس utilisateur وكي تكون لا كونيكسيون بيناتهم هذه نسميوها سيسيون. داكور واش هي اون كونيكسيون؟ encore une fois c'est une communication entre un processus utilisateur et un processus serveur. وكي نقولوا processus serveur ça veut dire رانا نقصدوا l'instance de la base de données. d'accord session واش هي؟ c'est une connexion d'un utilisateur avec une instance à travers un processus utilisateur. دونك نعاود لكم لا كونيكسيون بين بروسيسوس utilisateur و بروسيسوس سيرفر نسميوها كونيكسيون. وكي تطابل هذيك لا كونيكسيون كي تكون كي كونيكتيو مع بعضهم سي بون l'utilisateur تولي عنده اون سيسيون. داكور دونك بالك تدخلت لكم شويه ما بين كونيكسيون و سيسيون. Connexion, ça veut dire رانا نسيي ونكونيكتي و session ça veut dire c'est bon رانا كونيكتي. عندنا هنا ان شيما. عندنا هنا process server process PGA و user process. par exemple user يدير select يدير une requête select par exemple. user process واش يدير؟ يسيي يكونيكتي مع server process وكي كونيكتي معاه تولي عندنا اون سيسيون. و اترافير هاد لا سيسيون لوتيليزاتور يقدر يكزيكوتي لا ريكيت نتاعو باغ اكزومبل سيليكت و لو سيرفور يرد له ان ريزولتا تاع لا ريكيت نتاعو. داكور بيان سور يقدروا يكونوا عندنا بليزيور يوتيليزاتور باغ اكزومبل ان يوتيليزاتور وكل واحد عنده اليوزر بروسيس تاعو و سيرفر ثاني واش يدير يكرييلو ان سيرفر بروسيس ولا بروسيسوس سيرفر. دونك كل يوتيليزاتور راح يكون عنده ان سيرفر بروسيس تاعو سبيسيال. بون هنايا رانا نحكيو على لا فيرسيون 11 جي. داكور هاد لو سيناريو ماهوش فالابل في لي فيرسيون 12 سي وروحو. داكور هاد لو سيناريو سي فالابل بور la version 11. Donc في les versions récentes كاين quelques modifications في le côté هذا مي ماشي دي موديفيكاسيون كبار. داكور دونك كي تفهموا هذا سي طري بيان. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا كي ان utilisateur يكونيكتي ولا تكون عنده اون سيسيون مع اون انستونس تاع اون باز دو دوني يقدر ياكسيدي لا باز دو دوني اترافير لانستونس هذه. يقدر يدير دي ريكيت يقدر يكريي دي يوتيليزاتور اذا عنده لاكسي بيان سور. l'administrateur يقدر يدير واش يحب presque. En général l'utilisateur juste يخدموا à travers une application. En général les utilisateurs simples ما يخدموش directement في la base de données يخدموا à travers une application. d'accord sauf dans le cas des administrateurs de base de données bien sûr. بون نحبس هنايا في الفيديو هذه. في لا بروشين فيديو ان شاء الله راح نشوفوا لا structure physique et la structure logique d'une base de données.